رغم صعوبة المقابلة، اتحاد العاصمة يعني علامة مسجلة. يعني أنايا وين لعب contre عليهم، ماشي غير هذا العام، يعني chaque fois نلعب contre عليهم يرحبوا بيا، soit في 5 juillet ولا soit هنا ولا في بولوغين ولا وين نروح، يعني نقابل الاتحاد العاصمه. الشعب ديالهم عزيز عليا، وهما تاني je crois انا عزيز عليهم، mais هما عزاز عليا بزاف. هذا هو. قلنا كلمة في حقهم بعد ما هضرنا على ها كلمة في حق انصار الاتحاد الجزائري. والله غير نقول يعني صح، بالك هذا العام بعد النكسه تاع demi-finale تاع la coupe de la CAF، وين كنا كاع معاهم، les équipes ولا les supporters ولا الشعب الجزائري كاع كان مع اتحاد العاصمه. اليوم نقول les supporters لازم تساند الفريق تاعهم، لازم يتحدوا parce que اتحاد العاصمة c'est اتحاد، لازم يتحدوا ويناصروا الفريق تاعهم، ونقول لهم برافو واش راكم ديروا في المدرجات. صحيح.